السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ كيفاش العائلة ديالك؟ صحة، كل شيء هو هذا. صحتكم مزيان؟ اليوم بغينا نهضروا على علاش بالضبط بغينا نقراو اللغة العربية، يعني شنو القصة ديالنا مع هذه اللغة الزينة. فعلي، علاش بديتي تقراي اللغة العربية؟ هذا السؤال ديما. واخترت اللغة العربية في الأول لقاش سكنت في أستراليا وكان عندي صاحبة من مصر، ومن بعد اخترت دارجة لقاش هي ضرورية في المغرب. وأنت؟ حتى أنا كان عندي يعني تجارب مع العرب. كنت متطوعة لتدريس اللغة الإنجليزية مع السوريين، و فداكشي علاش، وهذه واحد من الأسباب. ولكن في المستقبل بغي نبقى نخدم مع اللاجئين ولا في عمل خيري ممكن. انتي اشنو بغيتي تديري في المستقبل؟ أنا متخصصة ديال البيئة، فإن شاء الله في المستقبل غادي نحصل على خدمة في مجال البيئية أو شيء حاجة بحال هذه. بارك الله عليك. شكرا. Okay، شكرا لكم لكل شيء، وغنشوفكم في المستقبل. بالسلامة.